السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتكم يوميات موفرة جزائرية. وش حوالكم البنات؟ ان شاء الله تكونوا بخير وبصحة جيدة يا رب، ويلقاكم هاد la vidéo فرحانين ومهنيين. يوم جديد وفيديو جديد ان شاء الله يعجبكم وينال رضاكم. حبيباتي، اول حاجة نبداو بالصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. وجيتكم بقضيان الاسبوع الثاني من شهر رمضان المبارك. اول حاجة شريت 5 كيلو تاع فرينة حبيباتي، هذه اميره نوعية مليحة ودائما كي نلقاها نحب نشريها غير هي. شريت 15 حبه تاع البيض، شريت كيلو فرينه باه ندير la pâte feuilletée، اسم شغل على القيس حبيباتي، نحطو هكا كامل ونخدم بها la pâte feuilletée. وان شاء الله هاني ن partager طريقتي معاكم، والطريقة سهلة ماهله وبزاف ناجحة باذن الله. شريت الفرماج مثلثات على جال البوراك حبيباتي، ما نحبش ندير بالعلب هذاك يتفتح، هذا يجي مليح، هذا ولا الاسود حبيباتي. وشريت الروز، شريت جبن شرائح تارتينو، شريت باطا تاع لاتاي، يعني المرة اللي فاتت شريت كيما هكا علبة حكمت لي اسبوع، وهذا هاني زدت شريته نشوف شحال يحكم لي، لانه حبيبتي بدلت la marque، البراد هي المليحه. شريت la crème dessert هذا للتحليات حبيباتي. 10,000 زيتون اخضر حبيباتي للبوراك، كما قلت لكم قالوا لي كثرينا من البوراك، ويخي قلت لكم في الفيديوهات السابقة ما عدتش نزيد نطيب لهم لا زيتون لا جلبانه لا والو، اي حاجة بلا صوص نديرها لهم صوص بيضاء ونقلي لهم معاها البطاطا وياكلوا بالصحة والهنا، ما عادوش ياكلوا لي وانا ما حبش نرمي نعمه ربي. نهضر لكم صراحة بزاف. شريت 4 ديول، لقيت ديول ام وليد، انا اللي عجبوني مكتوبة هنا اسمها كوزينه، بزاف هايلين، فيهم 12 حبه، هنايا هذه فيها غير 10,000 هكا ب 12,000، وهادوك ب 8,000 حبيباتي، بصح ما لقيتهمش الله غالب. وشريت كمية من المكسرات، هنا هذا noix de cajou ب 25,000، اللوز 25,000، ال pistache حبيباتي 25,000، وحتى الكاوكاو 25,000. حلوة الترك normalement نشري، بصح كي شفتها ما كلاوهاليش. انا شريت الاسبوع الماضي 2 علب، واحدة هاي تروح وتجي كيما صايرت لها كيما اللحم الحلو. انا علاه العام هذا ما طيبتوش لانه ما ياكلوهوليش، يقعد داخل خارج داخل خارج، قلت لهم ما نزيدش نطيبو. وهكذاك حلوة الترك المرة هذه قاعدة في حطتها في هذاك الطبسي، ما داقوهاش وما مسوهاش، ايا قلت ما نزيدش نشري هذه حلوة الترك خلاص. المهم المرة اللي فاتت شريت 2 علب، علبة هاي قاعدة في هذاك الطبسي والعلبه الاخرى ما فتحتهاش بكل، قلت نشري لهم المكسرات مع كاش هكا تقليشه في السهرة بزاف عليهم. شريت هذه ال brosse à dents مع ال dentifrice، هذيك اللي شريتها المرة اللي فاتت بنتي داتها، زدت شريت واحدة جديدة، يعني قبل ما نغسل بيها داتها، قلت لها اديها برك ونزيد نشري ان شاء الله في القضيان الاسبوعي. شريت gel douche للزوج الكريم وولدي، و force express حبيباتي مع ال ménage تاع قبل رمضان خلاص لي كي لقيتو المرة هذه، المرة اللي فاتت يعني الاسبوع الماضي ما لقيتوش، ما حبيتش نشري، كي لقيتو الاسبوع هذا شريتو. نشتي انه يقعد في الدار مثلا كي نحتاجو هكا في اي لحظة نلقاه قدامي. المهم هذه هي المواد الغذائية اللي شريتها لهذا الاسبوع مع اللي جبت من كرتونة رمضان. نعمة والله العظيم يا كرتونة رمضان نعمة، وربي قدر الجميع ونعودوا كامل كامل هكا نديروها ونفرحوا بها. يعني ننصحكم بالبزاف. شوفوا واش اللي شري، تقريبا غير كماليات، الضروريات راهم عندي في الكرتونة تاع رمضان. يعني نحات علينا حيرة وهانة. نهضر لكم صراحة الشهر الكريم فيه المصاريف بزاف، تقولي ما نديرش هذه تخرج لك حاجة جديدة. مالا كي درناها الحمد لله يا ربي، يعني وفرت علينا دراهم بزاف نهضروا صراحة. هذه هي حبيباتي. درك نروحوا للحوم، وهادو هما اللحوم حبيباتي اللي شريت. شريت الكمية هذه تاع ال viande hachée. هاي تاع البقري حبيباتي تاع بلادنا. وشريت هذا الجنحين تاع الدجاج، normalement جاو 39,000 حبيباتي، ومازالت عندي كمية يا اخي في المجمد وريتها لكم. درك هادو كامل نحمرهم ولا نخلي منهم شويه، الله اعلم. درك نشوف، كي نشوفها لا كان كمية بزاف ما نحمرش بزاف صراحه، ماشي نفزد، ولا كان شفتهم باللي يقدروا ياكلوهم عادي جدا نحمرهم كاملين. وهذا لحم الخروف حبيباتي للشوربه فريك، هاني شريت الكمية هذه normalement ب 266,000. ها normalement هادي normalement كيلو و25 غرام. ها هادو هما اللحوم اللي جبتهم لنهار اليوم. هادو normalement كامل 400 وهكذاك واحد 30 ولا 40,000، لانه هادو ال viande hachée قلت له حطي ب50,000، ما قنعتنيش، الكمية قليله بزاف. هيا زدت قلت له حطي 30,000 ولا 40، درك والله ما على بالي قداه. المهم هادي اي فوق 400,000 هاد اللحوم كامل. الخضرة حبيباتي جبت هذه الربطه تاع الدبشه، مازالت عندي شوية بصح زدت جبت. على بالكم باللي الشوربة لازم لها كمية مليحة من الدبشه. جبت زوز حبيبات تاع باذنجان حبيباتي، كما تعرفوا باللي انا نحطو مع الحميص، يعني وليداتي يحبوا الطعم تاع الباذنجان مع الفلفل طرشي باه نديروه حميص بزيت الزيتون. شريت الكمية هذه تاع الفلفل طرشي ومازالت عندي في المجمد حبيباتي، قلت نقسمهم اللي في المجمد نديرهم على مرة، وهادو نزيد نديرهم مرة واحدة اخرى على مدار الاسبوع. جبت الكمية هذه تاع الطماطم هذه ومازالت عندي في الثلاجة حبيباتي، على بها ما حبيتش نكتر، قلت نطيب بيها. و normalement نطيب بيها مثلا كيما الشوربة ونحط فيها، ولا شوربة ولا كيما نقولوا جوازات هكا يكونوا حمر، نحط فيهم الطماطم هذه. والبيضة اكيد هكا ما على بالكم باللي ما راحينش نحطوا فيها طماطم. شريت الكمية هذه تاع الحار، يعني كمية مليحة، كيما على بالكم باللي انا ندير الشوربة فريك تاع 3 ايام، يعني قلت هكا نحط فيها 3 قرون مع هادو، يعني على deux fois. normalement كيما نقولوا نطيب على 3 ايام نحط 3، ونزيد كي نطيب المرة الثانية على 3 ايام نزيد نحط 3. هذه هي حبيباتي، على بها كثرت، قلت هكا باه كل يوم كل ما ناكلو يكون فيها ريحه الفلفل حار، اللي ماهوش حار حبيباتي حنا نقولوا فقط. شريت هادو زوز حبيبات تاع قارص على جال les sauces البيضاء ولا البوراك. الثوم حبيباتي شريت هادو 3 ومازال عندي في العلبة، يعني حبيت برك نشري لانه نستعملو بزاف. وشريت هادو 3 حبيبات تاع الزروديه، عندي واحد الطريقة تاع ال macédoine، شغل الزروديه ما طيبش وكل شيء، يجي بزاف بزاف بنين ونحسو باللي منعش، ووليداتي ممكن ياكلوه. درك نجرب الى كلاوه، اني ندير مرة في الاسبوع، ولا ما كلاوهش ما نزيدش نشري الزروديه لانه ما نحتاجهاش. وكما قلت لكم باللي normalement ما نزيد نطيب زيتون، ما نزيد نطيب جلبانه، ما والو. لقيت واحد الجلبانه تهبل يا البنات، تهبل، سخفتني، بصح ما حبيتش نشريها، قلت علاه نشريها ومن بعد تقعد عليا تطايش، نزيد نرميها في la poubelle، حرام عليا وربي ما يحبش كيما هك. هيا قلت ما لا نقلبها مصرف، نحطهم في الشحيحه وندير بهم حاجة نفرح بها، ولا نرميها في la poubelle. وجبت هذه الكمية تاع البصل حبيباتي، كما على بالكم نستهلكوه بزاف على مدار الاسبوع، عندنا شوربة، عندنا مملحات، عندنا كما نقولوا شكشوكه، عندنا les farces هادوك، سما نحتاجو كمية كبيرة من البصل. هنا هذه الكمية ومازالت عندي شوية، وحتى هذاك البصل الخضري مازال عندي شوية، تقريبا كملت فقط. هادو هما الخضرة تاع الاسبوع هذا اللي شريتها، يعني انا حسب ما نشوف انها تكفيني ان شاء الله، وإلا ما كفاتنيش اكيد ومازال لي الصرف نشري عادي جدا حبيباتي. هذه هي الخضرة تاعنا وهذا هو قضياننا لهذا الاسبوع. ان شاء الله كان فاتكم ولو بحاجة قليله، واللي وليداتها كيما حالتي يعني كي عادوا ما ياكلوش، نقول لكم ما تقضيوش، ما تشريوش الحاجة اللي ما ياكلوهاش ومن بعد توليو ترميوها. حاولوا اشريو، بدلوا لهم الحاجة اللي ياكلوها. مثلا قال لك شرينا ناكلوا مثلا غير غير المقلي والمحمر، دوك نبدل لهم المقلي والمحمر. هذه هي، بصح على حسب المستطاع، كي تكون ماكاه مثلا ما نكلفش روحي، فهمتوني حبيباتي؟ ندير لهم الاطباق اللي ياكلوهم بالمستطاع. هذه هي حبيباتي، وهنا يخلص la vidéo تاعنا، ونقول لكم مع السلامة والى اللقاء، الى لقاء قريب ان شاء الله. تهلاو لي في رواحكم وفي الناس اللي عزاز عليكم، ما تنساونيش بال j'aime وبتعليق ايجابي ولو بابتسامة تؤجرون عليها حبيباتي. بارطاجيو هاد la vidéo لتعم الفائدة على بنيات بلادي وعلى جميع الامة العربية المسلمة، ونقول لكم في امان الله وتحيا الجزائر.